معكم الوقت 5 او فرح. اليوم جايب لكم حلقة جديدة من سول Games اللي معي جيسكي او كمال على map Tropic، احلى map. يا سلام، روح لورا، يا ريتنا رحنا قدام لانه ما كان في ناس كثير، بس يلا ما في مشكلة. ما بهم. okay، ما في عندي اسلحة، شيء ابدا مو منيح بصراحة. okay، wood axe ماشي حالة. لا، ما ماشي حاله. حصت ابدا. Iron chestplate. الله الله. بيمشي حاله، هلا بيمشي حاله. كثير يمشي حاله. okay، iron. شو عم يصير معي انا؟ من وين عم اجيب كل هالاشياء؟ ما بعرف. okay، بس لو بيطلع لي sword من بين كل هذا بكون فخور كثير. الله، stone sword. الله الله، كفو عليك كفو. شافوا علي ولا تحتي؟ اخر رايح لعند واحد اقتله بال compass. انت هون عم تتقاتل مع واحد، انت حتموت. تعال، ما عنده كان full health. Okay، بس انت لف علي، لا تخاف، انا ما عندي pants بس عندي full armor. انت حتصير في ال armor بس ما عندك pants. لقيت gold pants بس مدري ليه سحبت عليا. كأنه هيك ما بهتم. والله انا خطير والله، انا روح اصلا بدون اي شيء. Okay، stone axe على الاقل احسن من بطيخ wood. Okay، قال يعني بده يعمل لي trap، يضغط لي زر بهذه التنبل، بس ما دخلت علي اصلا ولا قربت عنه. لا. يعني ضل يهرب مني. بعد شوي نتلاقى spawn، okay؟ ان شاء الله. اذا لقيتي حدا حتى من بعيد اهربي منه. Okay. شو ما كان. اوه، team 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 team، مو team مو team، بس spawn team team شكلهم. اي والله team، اي والله team، اي والله team، اي والله team. Spawn. Spawn فورا. Okay، يلا رايح spawn. انا ما فيني اعمل regeneration شي، لا. Okay. لا. انا لا. عندي بطلوا مي. بطلوا يلحقوني. لا لا، استنوا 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 استنوا، بس اكلت شوي. روح اكلت شوي. Spawn. طيب okay، روح. عم حاول Spawn. اروح spawn، عم حاول اروح spawn. حتكون صعبة اروح spawn لانه هلا اذا بدي اعمل باركور ممكن ما اقدر. روح على spawn، على spawn. رح يجي رح Spawn. يجي رح يجي رح يجي، استني، هلا عم بيجي عم بيجي عم بيجي. لكني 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 لكني، كمان كمان كمان، ليكن. بدي ثانية، اعملي relax، حاجيب ال TNT بوجهه. رايح اجيب لا. رفيقه. ايوه، ليكن ليكن، هذا واحد رفيقه عنده iron plate، شي منيح لإلي. Okay، بس انتي انتبهي لانك ما عندك دروع. Wow. Okay، انا هلا ال keyboard تبعي قرر يصير بيتفلسف. تون تون تررن تون تررن تون. تعالوا، شو عم يهربوا؟ اوه، تفرقوا، تعالي على مو Okay، ابو. Okay okay okay، خليك خليك على هذا. رمى رمى اشياء. والله هذاك رفيقه رايح يلاحق واحد تاني، فما قال خلاص peace. واحد stone sword عم يلاحقك. Okay. حل عني. Okay، هربي. شفت، اعتقد شفت ال explosion يميني. اي explosion؟ انا ليكني وراك. Okay، بدي اكل انا. كل كل. Relax. وينك؟ قلتي لي وراي. قدامك صار. لا، والله ما ادري كيف صرت فجأة قدام. كمان كأنه واحد وراك. اي والله اي والله اي والله، تعال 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 تعال. Hello. اوه، ملقلق. لا، انا ملقلق، sorry ضربتك اوه. مرة. Yay. Okay، حلو. Sorry اذا طلع صوتي متأخر شوي او في شي، لانه انا ما ادري شو الصوت. كمان خد شو اسمه fishing rod. عندي fishing rod، عندي اثنين كمان، خير خير. انا كمان عندي اثنين. طب okay خلاص، يلا خليه احتياط معي، بعد بلعب فيه عليكي. يعني عندك بعض الك اللي دي معي هلا. انت عندك رميت أرز؟ اياه. ايه، عندي انا ثلاثة، شكرا، صار معي تسعة. الو. فكرت اسمه الاتصال راح. لا لا يروح. ما بعرف. اذا إيش عندك اذا عندك stone sword اعطيني لو سمحت please. ما عندي اي sword. وين هذاك رفيقه اللي هرب؟ أسوأ team بشوفه بحياة. الواحد ما بيترك رفيقه حتى اذا كان اوه stone sword، حتى اذا كان عنده ربع قلب بيروح بيساعد رفيقه. وينك يا ايوه. كمال؟ حتى معه ربع قلب. انا جاي لك، صح نسيت اعطيكي compass. Compass. اي انا اريد compass. مشكور مشكور. مشكرة مشكرة. معي. okay. جوزاي. شو بك كأنك تقولي اسمي على كمان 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 واحد. طب والله شايفة لازم تصرخ. الضحك يا اخي. انا كمان ورانا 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 ورانا. okay هذا هو اعتقد، نحن عم نعمل لهم wreck هلا، انت روحي على ورانا. okay okay okay. واحد هلا عم يعمل لي mutate، هلا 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 قرر يعمل لي mutate. okay قتلته، خد ناكل. اوه في واحد ثاني، تعالي من هون، هذاك هو تبع ال team. كمان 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 بدي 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 mutate mutate mutation. تعالي وراك. mutation. مين قتلني؟ من وراكي. اما واحد عمل لي، اما واحد عمل لي هذا عن الحاك، عمل لي snipe ومتت. هربي منه، انا بعمل revenge، بعمل له revenge. هربي، خليك عن تير، خليك عن تير. بالبو بالبو بالبو. اوه لا، deathmatch deathmatch رح يبلش بسرعة، لحق. لا شات علي بالبو هو الغبي، هذا نفسه كتير منيح. خليك عن طول حياتك، اهربي. شو لك؟ mutation كمان علي انا اساته. هي مشكلة كبيرة، حاول اضرب لك اياه. اعتقد mutation mutation بيقدروا يعملوا knock back. okay okay تركني تركني، قرر يتركني الحمد لله. كفو. اذا هي انت خليكي منيحة كثير، ركزي عيونك هي لل شو كان اسمه؟ mutation. ايه mutation. حروح على هذا انا دينج دونج، شكله والله وين حيكون المشاهدين حلو. انا فيني اعمل iron sword، فيني اعمل iron sword انا هلا. فيني فيني اقتله قبل 15 ثانية، 15 ثانية، 15 ثانية. فينا كيو كان هو full iron. اجاني واحد ثاني. لا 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 لا، قتلته بس واحد قتلني. قتلته okay. ام لا اجاني واحد ثاني قتلني، كان عم يقتله، عرفتي؟ يلا يلا بسم الله بسم الله. انا فيني اعمل iron sword، روح اعمل ولا؟ لا ايه. okay اطلعي سريع. team هن؟ لا ما في حدا team، ما شفت حدا team. okay منيح. اعمليها على السريع، انا براقب لك، راقب لك. هن اثنين تحت، هن اثنين تحت. okay ولا واحد طالع. انزلي لهم. تعال bros. هذا طلع، هذا طلع، هذا طلع. روحي عليه. ما عندي bow، ما عندي bow. طب okay ليه نزلتي؟ هداك طلع، كان فينك تعملي بيه برياحة. okay هذا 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 الحيوان هذا. شبك فورا رحتي تهربي؟ مو اول بطلت تعرفي تضربيه. شو بطلت اعرف اضرب؟ والله ما عم ينضرب. okay شباب كان game صعب صراحة، لانه مو بس يعني كان 5 كان 10 mutation، 10 mutation علينا. لا المشكلة انه هذا كان في كثير ناس بنفس المكان، فلا فجأة ما كنت اطلع عليه الا فجأة بال bow على النص. ما كنت شايفة عم يعمل اصلا aiming. ان شاء الله عجبتكم الحلقة من سوالف Games، وان شاء الله نعودكم بحدة ثانية هيك قصيرة بس يلا ما علينا. bye bye. ما تنسوا، استنوا شوي، ما تنسوا share subscribe like comment كالعادة. peace. السلام عليكم، حضرتكم معكم Black White 45 او فرح. اليوم جايبين لكم هيك تعويض عن فيديو، الفيديو هو راح يكون سوالف Games ما فزنا فيه، فما رح نحاول نعوضكم عليه ونحاول نفوز بهال game. إذا ما فزنا بنحاول نعوضكم كمان على فيديو ثاني كمان. لا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بنفوز، ان شاء الله بنفوز ان شاء الله ان شاء الله. فانتازيا مشان هيك انا كمان. طيب تعالي، اي واحد شفتيه حتى ما عنده اي armor لا تروح عليه، بس خلينا مع بعض. عنده plate، عنده plate. لا لك حروح. طيب لا في كثير ناس، رح بعد. طيب okay انا معي axe، معي axe. okay معي axe. معك انت دروع؟ شو وينك؟ هلا لقيت دروع. انت وين انت وين انت وين؟ تروح spawn؟ انا عندي spawn. okay انا بقلب spawn. okay okay في اثنين عم يتقاتلوا، حروح انضم. لا حيموتوا الاثنين. okay واحد انقتل وقتلتهم. هيداك قتلوه اما انا قتلته. يعمل left، وعندي chest plate الك stone axe. هلا كمان، هلا كمان. معك. هلا لقيت له شيء، لقيت. يلا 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 خلينا نروح على هاي المنطقة فيها ناس كثير. بدي اكل. انا ما عندي غير 5 كوكيز و2 raw beef، هذا الشيء منيح ابدا. طيب خير هيدون، عملت لك احسن food عندي صراحة. شكرا شكرا. عفوا عفوا. تعالي شو لقيت شغلة انت بتحبها، خد. اتركي melon. انتي كمان خدي هاي الشغلة بتحبيها ليجنجز مشان امك ما تعصب عليكي. خديها نورا، انتي تركتيها؟ والله فكرت راحوا، قلت يا الله فكرت في clear lag او شيء، ما بعرف فجأة. Nexus لا ما في clear lag، مو في clear lag، ما في يا ذكية. والله الكلام طلع برا لساني. كثير bouncy. ايه واحد عمل bounty شو اسمه على shoot dude مدري شو هذا 19، اذا بتقتله بتاخذ 160 points. دروع نضل نلاقي نفس الدروع بال chest، chestplate و leggings. انا جعبالي اقتله هذا الشخص اللي عملوا bounty عليه، لانه بيعطونا score، بيعطونا score 160. هلا لو كان عم نعمل نحن fight مع ناس ورحتي تحاولي تقتليه ومتي صراحة حيكون شيء. انا هلا طلع لي معي 3 فخي، دايما بعطيكي 2 فخي واحدة هي المرة. عفوا. معي stone sword. حلو stone sword. شفتوا كنت عم افتح نفس الشيء. لاحظت. بداية حلوة، بداية حلوة ان شاء الله. flint steel، الله اكبر. okay هداك واحد. اي والله فرح. وراي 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 لاحظت. okay انا عم اقتله، تعالي تعالي فرح، حقتله قتلته. okay dead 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 dead. بس المشكلة انا شو خفت لأن راح تكون راحتك. راح اغراضه. لا اخذت اغراض اكتريتها. الاغراض بسيطة. اكل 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 و flint steel خليه معاكي. عندي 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 عندي. طيب خي خي طيب خي عادي معي اثنين. او فيني اعمل iron sword وفي واحد وراكي. او في ال armor. اوه اثنين على ال food chain، على ال food chain. team team team. صدق ما صدق اصلا، شلون اقول صدق؟ فرح وينك؟ ليه ما جيت وراي؟ لكني. okay. اجاني اهربي اهربي اهربي. okay حاولت احرقه ما انحرق. لا انحرق، لا ما انحرق. ححاول ادفع على النار. كفو كفو فينا. اي والله فينا، فينا كثير. فرح what the heck، من وين بيضرب؟ ليكي هذا عمل join، انا رايح اقتله. قريب كثير. dead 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 dead. لا ما تقلي team، ما تقلي team. انا بدي اقتل كمال بعد، كمال بعد. خلاص شلته شلته. مين من وراي؟ لا من وراي مين ضربني؟ لا snipe snipe يا اخي، ما وقتك تاكلي. لا يا اخي بدي اكل، شو بدي اعمل regeneration يا زكي. okay لازم تتفرجي على oh my God ال lag ساعده. لا يا اخي مين team؟ بس ما تبلش. اوه كل الناس هون على فكرة، كل الناس هون. اي والله والله كل الناس هون. روح روح اعمل YOLO. ما بدي. احسن لك، احسن لك روح. لا مو احسن لي. انصحك. شو احسن؟ لا لا تنصحيني، ما بدي نصائحك. okay okay. رح اعمل sponsor لهذا ال full iron، خلينا نشوف شو بيطلع له. potion. okay على السريع. lucky potion. شو اعطيته؟ تفرجي شو blindness 2. قولي والله كم سم؟ كم سم؟ 30 او هيك 20 مدري شو. اذا بدك روح عليه. yes. لا ما هلا عدد اصلا نبعد عني ما في وقت. okay ليه هلا ال full iron عنده blindness، روح عليه ما حيشوفك تلعب الناس. هيك لف حواليه، لف حواليه هيك. ليكو ليكو هلي وما شاي sorry. هذا على فكرة من هيديك الوقت، من هداك الوقت قصدي، على هديك الوقت. ولا واحد اجاله شيء. okay حرقته حرقته حرقته. كمان you can do this, you can do this. damage damage damage، خليني اشوف كم ألف صار عنده. كم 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 كم؟ ال full chain، ال full chain. 2000 2000. روح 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 كفو كفو، روح عليه. اروح عليه بال bow. تعال ما بيعرف انه انا هون. روح ضربه ضربه ضربه. yes وراك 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 وراك. كمال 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 كمال. oh my God، لا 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 بال bow، لا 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 والله كثير damage، والله كثير damage، والله كثير damage، والله كثير. لا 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 لا. شو صار؟ عم طلعوني انه كل عم موقف بال لا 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 تطلعي، لا تطلعي، لا تطلعي، اياك تشوفيني. انا طلعت بالغلط لانه شو اسمه قالوا لي انه وقفت انا بنص ال arrow، بس انا ما وقفت بنص ال arrow. شو غشاشين. oh my God، خلصت flint and steel. وبتعرفي لو بتعرفي شو صار؟ شو؟ اوه iron sword. لا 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 يا اخي والله متت يا اخي. لا لا جيمين اسوأ من بعضهم ما في. الحظ اليوم مشكلة كنت ما مهيل، الصوت تبعه كثير قوي مدري ليه. ان شاء الله يكون عجبكم. ادمي مقدمة، قصدي شو ادمي مقدمة؟ استغفر الله انا عارفة احكي. اعملي ال end thing يلا خلصي. okay شباب، ان شاء الله عجبتكم هيك انه هيك مونتاج تقريبا، شو مونتاج؟ هيك حلقة من سول Games معفنة بصراحة، يعني ما لعبنا مثل عام الناس. ما بعرف شو بدنا. المهم ما بنعرف شو بدنا بصراحة يعني. ما اعتقد انه عجبهم. وما تنسوا share subscribe و like comment كالعادة. bye bye.